السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هنحلل عرض باكلاش، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ في العرض اللي كان بيتلعب في مدينة ليون في فرنسا، واللي الجماهير بصراحة كانت النهارده ممتازة في العرض، قدموا عرض رائع. ومتعودين دايما لما بنروح في عرض شهري خارج أمريكا بيكون الجماهير عاملين عروض كويسة جدا. فعرض النهارده بصراحة يعني الشيء الأبهر فيه والأجمل فيه بصراحة كان الجماهير، فتحية لجماهير فرنسا. نبدأ بأول مباراة، وهي مباراة تاج تيم بين راندي أورتن وكيفن أوينز ضد تاما تونجا وسولو سيكوا، واللي دخل معهم طبعا بول هيمن أو المعروفين بالبلاد لاين. قبل ما المباراة تبتدي بدأوا يضربوا في بعض، والاثنين نزلوا تحت الحلبة ونزلوا ضرب في بعض وسط الجماهير وقدام طاولة التعليق، والسكيورتي دخلوا وحاولوا يفصلوا بينهم لكن ما قدروش، لحد ما دخل نيك ألدس مدير عرض سماك داون وقال ان طالما انتوا بتضربوا السكيورتي ومش قادرين عليكم، خلاص احنا هنخلي الماتش ده نو ديسكواليفيكيشن وهيكون مباراة بدون قوانين. لعبوا المباراة بدون قوانين، وكانت مباراة ممتازة جدا بينهم. شفنا ان راندي أورتن وكيفن أوينز مسكوا تاما تونجا وسولو سيكوا، بهدلوهم بصراحة في أول ماتش بسكيندو ستيك، بترابيزات، بسلة زبالة، بكل اللي نفسك فيه عملوه فيهم. وبصراحة أول ما أشوف البلاد لاين بيتبهدلوا جامد كده كنت حاسس إن هو ماتش سكواش أصلا وكان هيخلص على كده يعني. لحد ما قدر في الآخر تاما تونجا وسولو سيكوا ان هم يسيطروا على المباراه تاني، ومسكوا كيفن اوينز في الحلبه وبداوا يضربوا فيه، وكان بره الحلبه موجود راندي اورتن علشان يطلع راندي في الاخر ويعمل اركي او على تاما تونجا ويثبت، لكن يلحقوا سولو سيكوا ويفك التثبيت. وشفنا ان راندي اورتن في المباراه عمل اركي او على سولو سيكوا على طاوله التعليق بره، كانت جميله جدا. وشفنا السبوت الرائع في المباراه، كيفن أوينز عمل برين باستر على تاما تونجا من الحبل الثالث على 4 كراسي موجودين في الحلبة، فكان سبوت رائع جدا وثبت. لكن شفنا رجوع او دخول جديد في الدبليو دبليو اي، وهو تانجا لوا اخو تاما تونجا بيشد رجل الحكم علشان ما يعدش على تاما تونجا، وبالتالي قدر ان هم يبقوا طبعا 3-2. لكن علشان طبعا مباراة مفتوحة ومفيش قوانين، فقدر في الاخر سولو سيكوا وتاما تونجا ان هم يفوزوا بالمباراة ويعلنوا ان البلاد لاين بقت اقوى من الاول. وكل شوية بيدخل حد من الساموانز، فمش عارف ناقصهم جيكو فاتو يبقى كده يعني كملوا الكوليكشن كله. فكانت مباراة ممتازة جدا بصراحة، انا بالنسبة لي دي افضل مباراة في العرض كله، فتقييم المباراة هو 9/10. وهنشوف بعد كده ايه اللي هيحصل مع سولو سيكوا في قيادة البلاد لاين من غير رومان رينز في العروض الجاية. بعد كده نروح للمباراة الثانية في العرض، وهي على لقب ال WWE Women's Championship اللي بين البطلة بيلي ضد نايومي ضد تيفاني ستراتن. لعبوا ماتش جيد طبعا بعد البداية الافتتاح، يعني مباراة الافتتاح في الأول جيدة جدا. صعب ان انت تخش بمباراة تانية تجاريها، فبالنسبة لي كان الحمل تقيل على المصارعات ان هم يكملوا في المستوى اللي عملوه ماتش التاج تيم اللي قبلهم، بس عملوا مباراة جيدة. قدرت في النهاية بيلي ان هي تفوز بتثبيت سريع على نايومي علشان تحافظ على لقبها وتستمر. زي ما قلت في التوقعات ان استحالة ان بيلي تخسر لقبها حاليا، وانا كنت متوقع برضو في ماتش التاج تيم الاول ان اللي بين راندي وكيفن ضد تاما تونجا وسولو سيكوا ان هم راندي وكيفن هيفوزوا، لكن ما حدش كان متوقع رجوع تانجا لوا، ولكن قدر في الاخر ان هو يساعدهم علشان يفوزوا البلاد لاين. فنرجع تاني لتوقعاتي الطريق الصحيح، وهو توقع بيلي فعلا وهي فازت بالمباراه، وده طبيعي لان هي لسه فايزه باللقب بتاعها في عرض راس المنيا، فاستحاله تخسره في اول دفاع عن اللقب. فكان عرض او مباراه جيده بينهم، لكن بالنسبه لي دي كانت اقل مباراه في العرض، فتقييمي ليها هو 6/10. وشفنا خلف الكواليس البلاد لاين ماشيين من قدام جاي اوسو وبيبصوا له ومشيوا، فده تلميح بسيط كده ممكن ايه اللي يحصل في العروض الجايه.
كنت متخيل ان هم البصة دي ممكن يتدخلوا في مباراة الليلة لكن ما تدخلوش. لكن ممكن يعني بيعرفون ان احنا بقينا اقوى لو حابب ترجع تاني او كده يعني. نروح بعد كده المباراة الثالثة وهي على لقب العالم للوزن الثقيل بين البطل داميان بريست ضد جاي اوسو، وكانت مباراة كويسة بينهم. شفنا اثناء المباراة تدخل من جيدي ماكدونا علشان يساعد داميان بريست، لكن قدر جاي اوسو ان هو يعمل له سوبر كيك، وداميان بريست قال لي جيدي ماكدونا انت ايه اللي جابك؟ انت دخلت لي، انا قلت لكم وطلبت منكم ان انتوا ما تجوش لمساعدتي في المباراه دي ومش محتاج مساعدتكم، ايه اللي جابك هنا؟ وشفنا برضو تدخل من فين بالر اللي خد سوبر كيك من جاي اوسو. داميان بريست عمل فينش على جاي اوسو علشان جاي اوسو يفك التثبيت، وشفنا ان جاي اوسو بيعمل سبير وسبلاش على داميان بريست علشان يثبت، فنلاقي ان جيدي ماكدونا حط رجل داميان بريست على الحبل ويخليه او يساعده ان هو ما يتثبتش، فجاي اوسو يزهق منهم وينط على جيدي ماكدونا ويروح يعمل سبير لفين بالر، لكن بالشويه اللي عملهم دول كان ضيع وقت وكان استغل الفرصه دي داميان بريست. فعلشان كده لما طلع جاي اوسو تاني للحلبه داميان بريست استغل الفرصه وعمل فينش على جاي اوسو من الحبل الثاني وعمل تثبيت وفاز بالمباراه داميان بريست علشان يحافظ على اللقب بتاعه، زي برضو ما توقعت ان استحاله يخسر في اول دفاع عن اللقب ليه. كانت مباراة كويسة بينهم، فتقييمي ليها هي 7/10. وشفنا بعد المباراة فين بالر وجيدي ماكدونا حاولوا ان هم يضربوا في جاي اوسو، لكن شفنا داميان بريست بيزقهم ويقول لهم بلاش ان انتوا بتعملوه ده، لان انا اصلا ما طلبتش منكم مساعدة ومش عارف ايه اللي جابكم في الماتش ده. ووقفوا في الاخر ورفع داميان بريست اللقب بتاعه. فحلو اللعب على ان داميان بريست مش محتاج مساعدتهم وهم برضو بيحاولوا يساعدوه، فدي قصة كويسة جدا مستمرة معانا في العروض الأسبوعية الجاية. بعد كده نروح للمباراة الرابعة في العرض وهي على ألقاب التاج تيم للسيدات بين الأبطال زاكابوكي ووريرز ضد بيانكا بالير وجيد كارجيل. بدأت المباراة بين أسكا وبيانكا بالير، بعد كده شفنا تسليم ودخول كارثين وجيد كارجيل، بعد كده شفنا ان زاكابوكي ووريرز بيسيطروا على المباراة ويحاولوا ان هم ما يخلوش بيانكا بالير ان هي تسلم لجيد كارجيل ويسيطروا على بيانكا بالير، لكن قدرت في الاخر ان هي تسلم على جيد كارجيل وتدخل جيد كارجيل وتضربهم هما الاثنين. وشفنا في نهايه المباراه فينش ثنائي من جيد كارجيل وبيانكا بالير على زاكابوكي ووريرز، ويقدروا يثبتوا ويفوزوا بالقاب التاج تيم للسيدات علشان بيانكا بالير وجيد كارجيل. زي ما قلت هنشوف ايه اللي هيحصل في مباراتهم الليله دي وايه اللي مبني لهم للطريق الجاي. يعني لو كانوا خسروا النهارده كان كل واحد هتمشي في طريق منفرد، فطالما كسبوا كده يبقى هم كاتبين لهم طريق تاج تيم ماشي، وعلى فكره ممكن يستمر معانا يعني كتير لان فريق كويس جدا ومحدش يقدر عليهم بسهوله. فلعبوا مباراه كويسه، تقييم المباراه هي 7/10. واعلنوا عن تصفيات كينج وكوين اوف ذا رينج هتبدا في عرض الرو الجاي، واعلنوا عن 4 مباريات للنساء و4 مباريات للرجال. ليرا فالكيريا ضد اسكا، وشينا بيزلر ضد زيلينا فيجا، زو ستارك ضد ايفي نايل، وايو سكاي ضد ناتاليا. ده بالنسبه لتصفيات كوين اوف ذا رينج. اما بالنسبه لتصفيات كينج اوف ذا رينج إيليا دراجانوف ضد ريكاشي، درو ماكنتاير ضد فين بالر، ري ميستيريو ضد كوفي كينغستون، ومباراة قوية جدا بين شيمس ضد جونتر. هتكون مباراة ممتازة بينهم الاثنين، ويعني تريبل اتش بيرمي كل اوراقه في مباراة زي دي، استحالة يعني حد يتوقع ان هي تكون في تصفيات كينج اوف ذا رينج، فهتكون مباراة ممتازة بينهم وهنشوفها في عرض رو الجاي. طبعا عرض كينج اند كوين اوف ذا رينج هيكون في السعودية يوم 25 مايو، وسماك داون اللي قبل يوم 24 مايو هيكون برضو في السعودية. بعد كده نروح للمين ايفنت، مباراة على لقب الاندسبيوتد دبليو دبليو اي تشامبيونشيب بين البطل كودي رودز ضد اي جي ستايلز، واللي لعبوا مباراة كويسة جدا بينهم، والجماهير بصراحة عملت أداء رائع في أثناء المباراة دي، وغنوا أغنية كودي رودز حتى بعد ما خلصت وقعدوا يهتفوا طول الماتش. فبصراحة طول العرض كلهم جماهير ممتازة في العرض بصراحة. شفنا في أثناء المباراة كودي كسر ترابيزة المعلقين على اي جي ستايلز، وشفنا كودي كتر من الحبل الثالث،
وشفنا في الاخر كودي رودز بيعمل كروس رودز على اي جي ستايلز، ويقدر ان هو يثبت اي جي ستايلز ويفوز بالمباراه علشان يحافظ على لقبه كاول دفاع عن اللقب ليه بعد راس المنيا. فكانت مباراه كويسه جدا بينهم، مباراه طويله بصراحه يعني زادت عن نص ساعه، فكانت مباراه كويسه جدا بينهم. وتقييمي لمباراه المين ايفنت هو 8/10. واما بالنسبه لتقييمي للعرض ككل، بصراحه كان عرض كويس، الجماهير ادت ليه حماس جامد، فتقييم العرض ككل هو 7/10. العروض اللي بتبقى بعد راس المنيا يعني الواحد ما بيبقاش متوقع منها حاجات كتير، علشان يعني اللي كانوا عايزين يعملوه بيبقى عملوه فعلا في راس المنيا. الغريب بقى ان احنا كلنا كنا متوقعين ان عودة بو دالاس او انكل هاودي هتحصل في عرض الليلة، لكن للاسف ما حصلتش. ومش عارف التلميحات دي كلها كانت بتحصل يعني على ايه؟ يعني المفروض انت طالما عايز ترجعهم او ترجع انكل هاودي المفروض ترجعه في عرض شهري، لكن ما حصلش. فما اعرفش ايه اللي هيحصل، ممكن يرجع في عرض اسبوعي الله اعلم، ممكن يرجع في عرض شهري تاني، ممكن لسه التلميحات مستمرة، فده اللي هنشوفه في العروض اللي جاية. لكن كان عرض جيد الليلة دي. واعلنوا ان في المؤتمر الصحفي اللي شغال حاليا، انا اثناء ما انا بصور المؤتمر الصحفي شغال بتاع باكلاش، فقالوا انه هيعلنوا عن خبر كبير لراس المنيا. فاعتقد انتوا حضرتكم شفتوا الخبر دلوقتي، انا لسه ما اعرفش دلوقتي ايه اللي بيحصل، فهني الحلقه واشوف ايه الخبر الكبير عن راس المنيا. بس اعتقد ان هو يعني عن تاريخ راس المنيا او الاستاد عن راس المنيا ده اعتقد يعني. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده، اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.